انا اريد هسه اشتري حلو، ايش قد سعر الحلو يوصل عندكم بالسجن؟ اوراق ولا ورق؟ يعني من 10 اوراق وما فوق. يعني يعطونا وصل بيع الحلو. يسمعون ويشوفون. شو يسمع؟ اي والله، كانه واحد يعني هو صدق والله؟ زوجته والله، بيع الحلو من زنزانة الى زنزانه. هاي منو يبيع؟ هي الداره. يعني شو؟ فعلا شر البلية ما يضحك. سجين عراقي بالسجون الإصلاحية يفضح ما في داخل السجون ويقول اكو متاجرة حلوين وبيع وشراء، والدائرة مسؤولة عن هذا. شنو أنا بس اللي أريد أفتهمه، شنو اللي جاي يصير بالعراق؟ شنو قوم لوط احنا؟ وين المؤسسة الحكومية عن هذا الشيء؟ وين وزير الداخلية عن هاي الأمور وهاي الحقائق اللي جاي تنكشف على مواقع التواصل الاجتماعي؟ ليش ما تتابعون هاي الشغلات؟ من المفترض على المؤسسة الحكومية أن تتابع ما في داخل.